Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بديت على النبي صليت. اليوم حباباتي حنوريكم كيفاش ندير الحميص. ما شاء الله يجي الحميص ما شاء الله. واش عندنا؟ عندنا، تبعوني الطريقة تاعي، السر تاع الحميص، كيفاش يجي الحميص شباب وبنين. Bon، عندي زروديه، عندي الثوم، وعندنا الحار. طريقه التحضير: نديرو الزروديه تاعنا نرحوها، voilà، نزيدو نرحو معاها الثوم. تبعوا الطريقة ان شاء الله. نرحو الحار تاعنا، نرحو الزروديه هذه. بعد ما رحيناها، voilà، نزيدو نديرو الحار تاعنا. Voilà، بعد ما درنا الحار قطعناه هكايا صغير صغير، ماشي صغير enfin، parce que يترحى. نديرو الملح، ونرحوه مع الزروديه. نرحيوه مع الزروديه. هاوليك بعد ما رحيناه نديرو القارص ونعاودو نرحوه. هاوليك حميص تاعي بعد ما انتهيت منه، شوف كيفاش يجي حميمر بهذيك la carotte اللي درتها، الزروط ديال الجزر اللي درتو، وديروا شوية زيت زيتون، c'est normal، والملح، هذا ما كان. وانتي ديري حميص باش والطبع وتعصري له القارص، يصدقيني يجي هايل هايل هايل، ولا الذوق تاعو ولا القروصيه هذيك والزروديه هذيك يجي ما شاء الله. Bon، شهيتكم بالصحة والهنا، دائما مع يوميات واطباق جميله، دائما مع جديد، دائما خفيف وظريف. نقول لكم تبعوني وما تخافوش، وديروا هذه الوصفة هذيك وما تخافوهاش، راهي وصفه شابه بزاف بزاف. شاهدكم بالصحة والهنا، دائما ال partage والاشتراك وال abonner. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، تلاقوا غير مع جديد. مع السلامه، سلام.